وبعدين السيسي واللي عامله ده يعني هيعمل ايه اكتر من كده؟ ده عمال يدلع ويهنن ويخفف يا حبيبي. ده ربنا يا رب يكفيه شر اللي يأذيه ويخليه لنا يا رب. لولا ان ربنا بيحبنا ما كانش جاب لنا حاجه كده. وبعدين كده يعني معنته انه ان احنا ما نستاهلوش كده اللي بيعملوه ده. ده مش رد الجميل اللي بيتعمل ده، مش رد الجميل، كأن احنا ما نستاهلوش. لا مش كده. يتقوا الله، يتقوا الله في نفسهم وفي صحتهم وفي ولادهم وفي بيتهم. يتقوا الله بقى.